السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مهندس أحمد هشام مراكبي من سلسلة تعلم السوليد ووركس. السلسلة اللي فاتت خلصنا فيها الكورس للبيجنرز. أخدنا فيها شرح ال 2D وال 3D. الحلقة النهاردة هناخد بعض الاكسرسايزز على الاوردرز وعلى الأوامر وكل اللي احنا عملناه ده، وهنبدأ بدي النهاردة يا جماعة. عايزين نرسم الكلام ده بالأبعاد اللي موجودة قدام حضراتكم، والأفضل إنك ترسمه من السايد أو البلين اللي فيه ديتيلز أكتر. طب ازاي؟ انا دلوقتي عندي البلين ده فيه ديتيلز اكتر ولا ده ولا ده؟ لا، هتقول لي اللي فوق. هقول لك تمام، يبقى انت لازم ترسمه من اللي فوق. في الاول كده لازم نرسم البيز اللي هي ايه؟ اللي هو العرض ده كله 85 اهو كده في 60. نروح نعمل في سكتش نرسم ريكتانجل في اي بلين عادي، مش هنختلف دلوقتي، ونعمل ده 85 والتاني 60 وده كده 60. نحدد الدايمنشنز. تمام اوكي. بعد كده هنعمل كده 85 كده 60. هنعمل اكسترود بالسكنس او بالعمق ده. بس انا عايز اعمل كمان حاجه معاكم، هضيف السكنس دي، وبعد كده هعمل كاتنج، هقطع الجزء ده اللي تحت ده. فتمام، السكنس دي ادي كده كلها دي كام كده؟ 16 اهي كده، دي 16. حلو. وفي 4 تحت كمان، يبقى كام كده؟ 20. يبقى انا هعمل اكسترود للشكل ده ب 20 مللي. تمام كده انا رسمت ايه؟ كده انا رسمت البيز دي. حلو. هاجي تحت هنا كده خالص في السايد ده، هعمل له ده كده. محتاج ان انا اسيب الجزء ده كده بس. طب تمام، الجزء ده الاول على مسافة كام؟ انا ازاي اقطع ده؟ اولا 35 من جنب كده، وهنا 25، وفي جزء كمان كده. طيب تمام، تعالوا نقطع الجزء ده كده الاول. تمام، 35 من هنا كده. هاجي هنا وهعمل سكتش وهعمل باي شكل، وبعد كده احدد الدايمنشنز بتاعه واقول له ده انا عايزه 35. تمام، ابدا اكبر ده بس كده شويه كمان. شكرا كده. تمام حلو. بعد كده انا محتاج اعمل ايه؟ محتاج ان انا اعمل قطع للكلام ده، اكسترود. قطع قد ايه؟ قطع لجوه 4 بس، 4 مللي. بعد كده يس كده، وقطع هنا كام؟ 4 مللي. تمام. بعد كده بتسيب 20 وتقطع الباقي. حلو جدا. تعالوا هنا كمان نعمل نورمال، هنسيب هنا 20 ونقطع الباقي. تعال نفترض ان دي مثلا ده الجزء اللي هيتساب. احدد برضو الجزء ده كده 20. كده انا عرفت ان الجزء ده اللي هو مش هيتقطع يا جماعه، عشان هو مش محدد لي الباقي. كده انا رسمت على السيرفس ده كده السمك ده او المسافه دي 20. تمام. محتاج ان انا اعمل ريكتانجل برضو، او اعمل لاين من هنا كده، بادئ من النقطه دي لهنا لهنا. مش هنفرق، مش هتختلف لو حتى لو عملتها هنا كده، لان كده كده انت هتقطع. وبعد كده اكمل دي، هقول له انا عايز اقطع الشكل ده كده، السمك بتاعه 4 بالظبط كده. كده هو قطع 4. تمام. سمك ده 20 وده 20. تمام كده. كده احنا عملنا الجزء اللي تحت ده يا جماعه. طيب تمام، تعالوا فوق بقى كده. هنا السكتش ده انا مش محتاجه في حاجه دلوقتي، هعمل له هايد، خفيته خالص. هاجي في الجزء اللي فوق نرسم السيركل دي. السيركل دي السنتر بتاعها يبعد 40 عن الجزء ده كده، و20 من هنا. هاجي احدده نورمال 2. احنا قلنا يبعد 20 فين؟ يبعد 40 من الجزء ده. نعمل 40 لاين يوازي الخط ده كده اهو. طبعا محتاج اعمله كونستراكشن، في حاجه هنا اعمله كونستراكشن واقول له يبعد عن ده كام؟ 40. تمام. محتاج اعمل واحد تاني موازي للسطر ده كده او للخط ده، يبعد عنه 20. كونستراكشن او سنتر لاين، اعمله في اي مكان وهخليه الاول عشان ده مش هوريزونتال، خليه هوريزونتال. وبعد كده اقول له اهو كده، ده كده عن ده 20. كده انا حددت مكان الايه؟ السيركل بتاعتي. ابدا اعمل السيركل دي عباره عن دايره، القطر بتاعها الديامتر بتاعها 20، وفي جواها هول كمان القطر بتاعها كام؟
13. فانا هبدا بال 13 الاول. الاثنين نفس السنتر يا جماعه، انا هبدا بال 13 الاول. هاجي هنا كده الاول احط بوينت هنا على التقاطع ده كده او في اي نقطه، وبعد كده اقول له ده وده والخط ده كده. ايوه بالظبط، عملت له انترسكشن بحيث ان هو الثلاثه مع بعض. هاجي اعمل من هنا دايره، ممكن ارسمها في اي مكان الاول وبعد كده اقول له هي على النقطه كده، وبعد كده احدد دي واقول له النقطه دي واعمل لها كونسيدنت كده عليها بالظبط عشان اتاكد انها عليها، بس يا جماعه اكون دقيق. بعد كده احدد الديامتر بتاع ده اقول له ده 13. تمام. بعد كده محتاج الديامتر الاكبر اللي هو هيكون 20. اعمل برضو سيركل تانية من نفس النقطة، الديامتر بتاعها كام؟ 20. كده انا عملت الدايرتين. ابدأ بقى اعمل قطع للدايرة الكبيرة الاول. تمام. الدبس بتاعها 7 او الثيكنس 7. تمام. تمام كده انا عملت الاكسترود الاول. بس كل الفكره ان انا محتاج اعمل اديت للسكتش ده واشيل الدايره دي خالص واقول له يس. هو كده كده قطع فيها يا جماعه. طب تمام، انا محتاج ان انا اعمل ايه بقى؟ اجي هنا كده واعمل سكتش واجي اقول له نورمال 2 برضو. طيب تمام، انا محتاج احدد نقطه القطع هنا او السنتر للجسم ده. هاجي للسيرفس ده كده وهاجي اعمل نورمال. بعد كده هعمل برضو نفس البيزك لاين بسرعه، ده كده وواحد كده، ده طبعا فيرتيكال. تمام. محتاج ان انا اقول له ده يبعد عن ده 20. تمام. وده يبعد عن ده بسرعه بس كده 40 عشان نحدد تاني السنتر. تمام. مش محتاج ده في حاجه. هرسم هول جوه كده، هعمل سيركل تاني، اجيب سيركل واعمل اي سيركل في اي مكان الاول واقول له انا عايز الديامتر بتاعها 13. بعد كده اقول له النقطه دي والخط ده، ثواني الغي بس الاول كده، الخط ده والخط ده والنقطه دي يكونوا كونسيدنت بالظبط كده. كده انا عملت الدايره عليها. ابدا اروح اعمل الاكسترود بتاعي برضو 7. يس. كده انا عملت الايه يا جماعه؟ عملت الدايرتين بالظبط. ديامتر 20 اللي بره ده 20، لو ضغطت كده هيجيب لي هنا 20، والديامتر اللي جوه كام؟ 13 مللي. تعالوا نعمل الجزء اللي فوق ده كمان. طبعا انا الجزء اللي فوق ده ارسمه ازاي؟ هاجي هنا اعمل نورمال 2 واعمل سكتش جديد. بعد كده محتاج ان انا اعمل سكتش للكلام ده. همشي هنا 50 من الكورنر ده كده، همشي هنا بلاين 50. محتاج ان انا احدد الخط ده 50. وبعد كده بكسر 10 من هنا كده، بكسر 10 بقول له ده 10. بعد كده من هنا كده امشي من الجزء اللي انا رسمته، وانا هرسم برضو خط هنا من هنا كده تاني يمشي على الكورنر ده كده، وبعد كده اكسر 7. طبعا عشان الزاويه انا مش عارفها فانا همشي بالاطوال، ده 7. بعد كده لو انت وصلت النقطه دي بالنقطه دي هو يعمل لك الزاويه من غير اي حاجه. تمام. كده انا رسمت الجزء ده كده. بعد كده محتاج اعمل له اكسترود. المسافه دي كام يا جماعه؟ المسافه دي عشان اعرفها هي عباره عن ال 40 ناقص ال 20. ال 40 ناقص ال 20، محدش يقول 40 ناقص 16 لانه هو عاملها لك من بدايه هنا خالص. ف 40 ناقص 20 اللي هو 16 و4 هو ده 20 مللي. فهروح اعمل في الفيتشرز اقول له انا عايزك تعمل لي ده كده بالظبط كام؟ 20 مللي بالظبط كده. ليه بقى كده المسافه دي كده 40؟ المفروض ان المسافه دي كانت تكون 36 اهي. ليه بقى؟ لان ده 40. يعني لو عملنا الاثنين على بعض كده توتال لينس اهو، دي 35 او دي كام؟ 36 بالظبط، ودي 4، يعني المسافه دي كلها 40 زي ما احنا عملنا. تمام. جميل جدا. كده احنا فاضل حاجه واحده بس في الرسمه دي وتكون كامله، اللي هي القطع ده. هاجي اعمل هنا سكتش نورمال 2. بعد كده همشي كده وكده وكده. طب هو مشي هنا 25 و25 بكل بساطه ممكن ارسم مثلث، مفيش مشكلة. ممكن ارسم بلاين هنا كده 25 وبعد كده
كده 25. طب انا مش حددت، تعالوا نحدد مع بعض. ادي 25 وادي 25. تمام كده. ابدا اوصل بينهم. لازم اقفل الكونتور ده الاول يا جماعه اهو كده. كده انا عملت المثلث. اعمل اكسترود كات. طب هل ده القطع كام؟ القطع 5 بس، قال لك نزل ثيكنس ال5 اهو، فهعمل ده 5. تمام، حلو جدا كده. انا خلصت الرسم. تعالوا نتشيك بسرعه ونراجع على الرسم بتاعنا. انا رسمت الجزء ده ورسمت القطع ده ورسمت القطع اللي جوه وده كمان. تمام. طبعا هو في نقطه كمان، ممكن القطع اللي جوه ده يكون مكمل للاخر، بس هو مش حدده هنا، بس خلينا نفترض ان هو كده. تمام، يعني لا اما القطع يكون مكمل للاخر، لا اما ايه، لا اما يكون ماشي 7. حلو. وبعد كده المسافه دي 50. تمام. بعد كده المسافه دي كمان معانا، وهكذا. كده احنا خلصنا الشكل ده يا جماعه بالابعاد بالظبط المرسومه قدامنا. بكده نكون خلصنا اول حلقه في الاكسرسايزز على الاوردرز وعلى الاوامر اللي احنا خدناها الحلقات اللي فاتت. شكرا يا جماعه، ونشوفكم في حلقه جديده ان شاء الله. لو الفيديو عجبك اعمل شير ولايك لكل اصحابك، واعمل اشتراك سبسكرايب للقناه عشان يجيلك كل الفيديوهات الجديده اول باول، وشارك المجهود ده مع الناس. شكرا يا جماعه، ونشوفكم في حلقه جديده ان شاء الله مع سكيلز جديده.